بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وش راكم يا أمهاتي يا خواتاتي؟ إن شاء الله تكونوا بخير وفي صحة جيدة إن شاء الله. اليوم جبت لكم وصفة تقليدية، وصفة تسمى تاع بكري كنا نديروها، ودوكا شوية نقصت ما عادوش الناس يديروها ياسر. وش هي؟ كسرة محشية. كسرة محشية بأصوص تاع المحجوبة. وش عندنا في المقادير؟ عندي الزيت كما راكم تشوفوا كما هكا خواتاتي، عندي 2 مغارف ونص نتاع زيت بهذه المغرف بهذه. عندي كما راكم تشوفوا الملح، عندي حليب غبرة مغرف، عندي نص مغرف تاع سكر، عندي الخميره الكيميائية دوكا نقول لكم كيفاش نديروا لها من بعد، عندي خميره تاع الكسرة كيما بهذه المغرف. ما تكثروش الخميره يا خواتاتي ياسر ياسر باش ما تطلع لكمش ياسر ياسر وتجينا عجين. واش نقول لاخواتاتي؟ نقول لكم تفرجوا الفيديو، خاصة الاخوات اللي طلبوا مني الكسرة المحشيه، نقول لكم فرجه ممتعة للجميع. بالنسبة للدقيق نتاعنا تاع اليوم واش عندنا؟ هاو الدقيق نتاعنا، ها انا عندي الدقيق البركة normal، البركة ولا حوحو ولا كنزه، الشيء اللي عندكم يصلح للكسره تاعنا المحشيه تاع اليوم. وعندي كيله فرينه، تسمى عندي 3 كيلات تاع دقيق وعندي كيله فرينه. نبداو بسم الله. واش نديرو؟ اول حاجة نديرو الخميره، هاي وراه سمو بسم الله. عندي السكر وعندي حليب بودره. الحليب البودره على واه درناه باش تجينا الخميره نتاعنا ربي يبارك تجينا حمراء ومقرمشه. واش عندي؟ عندي الملح، ها وراه ثاني نحط الملح هنايا normal عادي. دوكا كلشي نديرو مع بعضاه. نبداو النواشف كامل نخلطوها كيما راكم تشوفوا كيما هكا مع بعضاها. ديما نبداو بسم الله باش ربي يبارك لنا في حاجتنا كيما راكم تشوفوا اخواتاتي. ونديروا 2 مغارف ونص تاع الزيت اللي قلنا ذكرناهم في المقادير. نحطوا 2 مغارف ونص تاع الزيت هنايا كيما راكم تشوفوا اخواتاتي. بالنسبة للماء، انا درت الزيت اخواتاتي. واش نزيد ندير؟ ندير نص مغرف كيما هكا تاع خميره كيميائية باش تجيني العجينة نتاعي مقرمشه ومليحه. نبداو نبسوا العجين تاعنا كيما راكم تشوفوا هكا، حاجة خفيفة برك، مش راح نبسوه حنايا رخساس ولا كيما هكا. ومن بعد نبداو نديرو في الماء. الماء نتاعنا ما يعودش بارد ياسر وما يعودش سخون ياسر، يعود مليح معتدل. نبداو بسم الله، نبداو نكبو في الماء نتاعنا بشوية. عندكم ثاني تجروه، ديما نقول لكم العجين لازم تبداو له غير بشوي. ساعات يعودوا ال professionnels اللي مالفين ويتكلحوا في العجين. مالا حنايا من نهار الاول نبداو بسم الله ونبداو بشوية. عفوا، كي دوكا حنا نجملوا العجين تاعنا ونولي معاكم ان شاء الله. هاي العجينة نتاعنا خواتاتي كيما راكم تشوفوا فيها كيما هكا. واش نديروا حنايا؟ نغطوها ب sachet تعود نظيفة كيما راكم تشوفوا فيها هكا، ونخلوها ترتاح ونروحوا ان شاء الله la sauce ان شاء الله. ب la sauce نتاعنا واش نديروا؟ نديروا 3 مغارف تاع زيت. بسم الله خواتاتي. والاول حاجة واش نديروا؟ نديروا البصله كيما راكم تشوفوا كيما هكا. انا البصله ديما نديرها في تقريبا ديما كيما نقولوا حنايا نقطعها ولا نديرها في l'hachoir ونديرها في زوج ساكات، نديرها في les boîtes à manger ونخبيها كيما هكا. شوية نحو علينا التعب شوية، ديما حنايا تعبانين نحو علينا التعب. دوكا خواتاتي دوكا نكملوا حنايا البصله تاعنا ونرجع معاكم ان شاء الله. البصله تاعنا خواتاتي كيما راكم تشوفوا فيها كيفاش ذبلت لنا. انا باذا بيكم ديروا البصله شوية رقيقه باش ما تتحللناش ولا تخرج لنا على المحجوبه نتاعنا اللي هي الكسرة المحشيه. واش نزيدو دوكا؟ عندنا الثوم نتاعنا اللي كنا درناه مع بعضنا في القناة، شوفوا كيفاش ربي يبارك ابيض يلالش ما شاء الله عليه. نحطوا تقريبا 2 مغارف نتاع قهوة لهنايا. باش تجينا مرعرعه وتجينا بنينه la sauce. هذا مش نروحو نديرو غير طماطم وبصله ونقولوا هاو la sauce، لازم يجينا مرعرع بنين. دوكا نحط انا ديما نقول لكم مغرف نظيفة، والبلاره تاعنا نقفلوها في الساعة ونحطوها في la glace باش يقعد لنا ربي يبارك كيما هكا يللش ابيض يسخف. درنا الثوم كيما راكم تشوفوا، غير بصله وثوم تشموا الرائحة ربي يبارك ما شاء الله. ما عندي ما نقول لكم. عندي شوية تاع فلفل اخضر عربي، اللي يحوس ما يحطش الفلفل ما يحطش، بصح لازم الفلفل باش تجي شوية تجينا بنينه ما تجيناش صامته. عندي مغرف كبيرة نتاع طماطم مصبره، لازم نديرو طماطم مصبره مش طماطم تاع الحب برك وحدها، باش تجينا ربي يبارك الكسرة تاعنا بنينه بالخليط هذا. دوك احنا وعلاه درنا الطماطم دركا باش تنحلنا ذيك القروصيه نتاع la sauce نتاعنا. دوكا نروحو نحركو كيما هكا ندو نجيبو. دوكا نروحو نخلوها تتقلى شوية مع البصله ومع الثوم ومع الفلفل، ونرجع مع خواتاتي ان شاء الله. هي la sauce نتاعنا واش نزيدو نديرو له؟ نديرو له حبه تاع طماطم نتاع حب تعود شوية كبيرة باش يجينا ربي يبارك الخليط تاعنا بنين ومرعرع. ودوكا تشوفوا كيفاش تجي ربي يبارك، تجي ما شاء الله. انا راني نداويها باش تجينا بنينه في العجين نتاعنا، في المحجوبه تاعنا باش تجينا بنينه. واش عندي انا هنا؟ عندي بسم الله، عندي الكركم. فاش عندي؟ عندي الكركم، عندي راس الحانوت مغرف نص كما نقولوا حنايا مغرف صغيرة نتاع قهوة، عندي الملح، عندي نص ملعقة تاع فلفل اكحل، نص مغرف تاع فلفل اكحل تاع قهوة. نحطوا كل شيء لهنا، ما نكثروش التوابل بصح لازم تبلوها باش تجينا بنينه. الكسرة المحشيه نتاعنا تاع اليوم لازم تجينا بنينه ومرعرعه من الداخل وحمراء، ما تجيناش بيضة، تجينا حمراء. واش نزيدو نديرو لها؟ واش عندي لهنايا؟ عندي شوية هريسه، عندي شوية هريسه. اللي يحوس يستغنى على الهريسه ما يديرهاش، بصح تجينا ربي يبارك ما شاء الله. راني ما درتش ياسر، درت شوية برك باش ياكلوا الولاد. هاني درت لكم الخليط هذا مرعرع ربي يبارك، جربوه ما تندموش عليه، راهو روعه. شوفوا لازمتنا حنايا ناكدوا على les épices وناكدوا على الخليط هذا باش كي يجينا بنين، تجينا الكسرة تاعنا المحشيه تجينا ربي يبارك ما شاء الله. واش نزيدو نديرو لها دركا؟ هذا اختياري، اللي يحب يديرو يحبوا، هذا اختياري، بصح ربي يبارك ما فيهاش الريحة. الشحمه تاعي اللي خدمتها راهي ما فيهاش الريحة، راهي روعه كبيرة. شوفوا قدش درت شحمه جديدة، الشحمه كيما نقولوا حنا خدمتها، هذه خدمتها بالزيت. كي ان شاء الله بربي ان شاء الله دوكا ناكد لكم في يوم من الايام نخدم لكم الشحمه، خاطر ما راهي عندي دوكا مش راح نزيد نخدمها. بصح شوفوا ربي يبارك، وشوفوا كي قعدت بيضة، شوفوا قعدت بيضة، قعدت ربي يبارك ما شاء الله. درت قطعه هنا راهي ما تجيش فيها الريحة طول، وتجيكم ربي يبارك واحد البنه ما عندي ما نقول لكم. لازم احنا الكسرة المحشيه نتاعنا هذه لازم تجي فيها قطعه من الشحمه باش تجينا بنينه ومرعرعه، تعطيكم واحد تعطيكم واحد البريق ما عندي ما نقول لكم. دركا واش نزيدو نديرو؟ دركا نخلوها تتقلى مع ذيك الشحمه مع ذيك الهريسه، ونولي مع خواتاتي ان شاء الله. وراكم تشوفوا خواتاتي هاو la sauce تاعنا لازم، ورانا حطينا معاه شوية تاع دبشه، هذا اختياري، اللي يحب يدير الدبشه اللي يحب ما يديرش. انا نشتي الدبشه في la sauce كيما كيعود مرعرع تعطي واحد البنه ما شاء الله. و la sauce نتاعكم اخواتاتي وش لازم ديروا؟ لازم تنشفوه، ما تخلوش هكا كي يسيل ب la sauce نتاعو بالطماطم لازم تنشفوه. شوفوا كيفاه لازم يعود ناشف هك باش كي نعودوا نحطوا في la sauce في المحجوبه ما تخرجلناش وما تقطعناش العجينة. كيما درك انايا راني صاي دوك نطفي عليها. شوف هاي ربي يبارك كيفاش جاتنا la sauce تاع المحجوبه، جاتنا ربي يبارك روعه روعه والله. يا الريحة ما عندي ما نقول لكم. تبعوا الوصفة هذه يا خواتاتي، راكم عمركم ما تندموا على الوصفات اللي نحط لكم فيها. درك حنا نطفوا عليها ونخلوها تبرد ونروحوا للعجينه ان شاء الله. هاي العجينة نتاعنا كيما راكم تشوفوا فيها او تضاعف القوام نتاعها. واش نديروا لها دركا؟ دوكا نجيبوها نحطوها فوق ال potager نتاعنا ونضيف رفيف ما في حتى حاجة، ونبداو نعجنوا فيها، ندلكوها دلكه ولا زوج كيما الخميره، ومن بعد نولي مع خواتاتي. هاو العجينة خواتاتي حبيت نعت لكم تقريبا كيما الخميره، نعجنوها نقطعوها كيما راكم تشوفوا هكا. ها كيفاش رانا نعجنو. لازم الماء ما نكثرولهاش ياسر، قطرات برك من الماء، قطرات من الماء كيما راكم تشوفوا نعجنو. انا قسمت على اثنين العجينة باش نوري لكم للمبتدئين. انا مرة نعجن بالعجينه الكبيرة، بصح انا حبيت نعت لكم لازم تعجنوها رطبه كيما راكم تشوفوا كيما هكا، لازم تتعجن باش تجينا ربي برك ما شاء الله. دوكا نكملوا نولي معكم ان شاء الله. هيا خواتاتي العجينة الثانية حبيت نزيد نحت معاكم اكثر واكثر، خاصة الاخت اللي طلبتني في قداش المرة في الكسرة المحشيه. يا اختي تبقاي تعجني كيما راكم تشوفوا. ها والحشوه اللي درتها لك اليوم اعتمديها روعه كبيرة. ها والعجين نتاع المحجوبه المحشيه كيفاه، ها كالخميره. حبيت نعت لاختي باش تنجح فيها كيما راكم تشوفوا هكا يا خواتي. كلها نديروا غير شوية ما نكثروش ونعجنوا. حنا مانيش حابينها مرخوفه مرخوفه كيما تاع دوكا نوري لكم القوام. نقعدوا غير بشوية كيما نقولوا حنايا، نسقوا فيها غير بشوية. ها المهم حنا دعوتنا كل مع العجين. ها دوكا نزيدها دلكه ولا زوز، ونقطع ونزيد نسقيها مرة ولا زوز، ومن بعد نعت لكم اخواتاتي ونروحوا ان شاء الله للطياب ان شاء الله. هاي وراه يا اخواتاتي العجينة، شوفوا كيفاش تضاعف ثاني الحجم نتاعها المرة الثانية. وش عندنا حنايا دوكا في الكسرة تاعنا المحشيه تاع اليوم؟ عندنا fromage râpé اللي يحب اختياري، عندي فرماج مثلثات، وعندي دعوه حنا كل في la sauce تاعنا. تحبوا ما ديروش الفرماج ما ديروش على رواحكم، بس على جال اولادكم تعرفوا. شوفوا la sauce تاعنا كيفاه جا ناشف، شوفوا شوفوا باش ما يحللناش العجينة نتاعنا. شوفوا خواتاتي حبيت نعت لكم la sauce برك، هو الدعوة كل في la sauce كيعود هكا ناشف. شوفوا وجا ربي برك ما شاء الله. شوفوا كيفاش يبري من هذيك الدقدقه تاع الشحمه. هاي وين راهي العجينة نتاعنا، شوفوا كيفاش راهي خامره. واش نديروا لها درك حنا؟ نحوها من ال sachet نولي معاكم ان شاء الله. هاي العجينة نتاعنا كيما راكم تشوفوا فيها، شوفوا ربي يبارك كيفاه. شوفوا شوفوا انا قلت لكم ما ترخفوهاش لدرجة، بصح هاي مليحة هكا. شوف ما هي قاسية ما هي جارية. هذا تاع la sauce برك خواتاتي. حنا واش نديروا لها؟ لازم نقصوها قدش راح نديرو حنايا. سمو بسم الله كيما راكم تشوفوا. ما نديروهاش خبزات كبار كبار كبار، وما نديروهاش صغار صغار. انا اللي قلت لكم دايرة زوج عجينات صغار، ما همش كبار ياسر كيما راكم تشوفوا خواتاتي. تبعوا الوصفة بربي ان شاء الله تنجحوا فيها. دوكا حنايا نديرهم لوزات ما هم كبار ما هم صغار، ونرجع مع خواتاتي ان شاء الله. خواتاتي شوفوا العجينة كيف درناها، ما ديروها كبيرة ياسر، ما ديروها صغيرة ياسر. شوفوا شوفوا ربي يبارك كيفاه. انا دوكا انا عندي زوج قرصات، دوكا نلوحها معاكم نحطوهم هنايا في sachet. هادو الزوج لازم نغطوهم باش ما ديرلاش هذيك القشرة. نحطوهم هكا à côté ونبدا نلوح معاكم واحدة، انتظروني ان شاء الله. هاي العجينة نتاعنا، هاي اللوزه تاعنا كيما راكم تشوفوا. واش ندير لها؟ انا ندير لها شوية تاع زيت، مش ياسر، شوية، ونفتحها بالحلال كيما راكم تشوفوا. سموا بسم الله ونبداو. ما نخشلوش العجينة نتاعنا، ما نخشلوهاش باش ما تجيناش خشينه. دوكا نوري لكم القوام قداش. هاي وين راهي العجينة نتاعنا كيما راكم تشوفوا. لازم نرقوها شوية، نخلو هذه من هنايا à côté، نزيد نجيب الاخرى كيما راكم تشوفوا، نزيد نديرلها نمسحها غير بالزيت كيما راكم تشوفوا هكا باش تجينا حمراء مقرمشه وما تلصقناش. من بعد نولوا معاكم ان شاء الله. هاي العجينة نتاعنا، هاو la sauce تاعنا، نسمو بسم الله ونبداو نديروا la sauce تاعنا. ما نكثروش ياسر ياسر، وما نخلوهاش ناشفة ياسر ياسر، وما نقدموهاش على الاطراف كيما راكم تشوفوا خواتاتي. انا كبرت اللوزه، كان حبيتو نتوما تنقصوا نقصوا، يعود مش مالف. انا امهاتي ربي يباركهم، ربي يبارك ما شاء الله، وعلى ربي يبارك لي راهم مالفين، ربي يبارك ثاني ما شاء الله عليهم. وناس الكل تتعلم، وانا ثاني ما كنتش متعلمة وتعلمت. كل واحد يتعلم في الدنيا هذه. انا ما نكذبش عليكم، راني انا من صغري وانا في الكوزينة. انا حبيت نعطيكم l'astuce هذه، من صغري وانا في الكوزينة، من كنت 7 سنين وانا في الكوزينة لحد الان. حبيت برك نفرغ القلب لخواتاتي، خاطر ما درك راني عدت انا خوتكم، ولازم تعرفوا عليا ام وجدان وش هي. دركا واش نديرو، هذه اختياري، اللي يحب يدير شوية فرماج يدير، ولا اللي يحب يدير شوية فرماج كيما نقولوا حنايا تاع المثلثات، غير واحدة فريدة توزعيها كيما راكي تشوفي هك، وزيدي لها شوية فرماج كيما هك باش تجيكم ربي يبارك بنينه ومقرمشه. واش ديري لها؟ دير لها قطرة تاع زيت هكا على الحواشي هك هكا، ونهزوا العجينة نتاعنا، نهزوها كيما راكم تشوفوا، نسموا بسم الله، ونحطوها فوق اختها، ونحزقوا من هنايا على الاطراف هذم. لازم نحزقوا مليح كيما راكم تشوفوا، ما نديروا لا فرشيطه لا والو، كيما هكا برك. وحنايا رزقت لنا لاباس عليها، وشي برك نقرصوا من دوك احنا نقرصوها ونولي معاكم ان شاء الله. شوفوا خواتاتي كيفاش راني ندير، شوف دوكا ندوها نحطوها في الطاجين كيما راكم تشوفوا. واللي يحب يصغرها دوكا نصغر معاكم، انا هذه درتها كبيرة، اللي يحب يصغر يصغر على روحه. انا دوكا ندير لكم واحد اخرين صغار وكونوا معنا ان شاء الله. نقعدوا نمشوا في القرصه تاعنا كيما هكا باش تطيب على الجوانب كلها، باش ما تجيناش بيضة. شوف نروحوا نجيبوها، نروحوا ندو فيها ونجيبوها. هنايا هذه الخبزة اللي درتها كبيرة دوره الطاجين، انني مالفه، بصح نتوما دوكا ندير لكم واحدة صغيرة باش تتعلموا، باش مش غير اللي ما يديرش واحدة كبيرة ما يديرش خلاص، لازم تتعلموا حتى بوحده صغيرة. شوفوا كيفاش رانا نديروا في العجينة نتاعنا، ودوكا نقلبوها مع بعضنا. هاي وين راهي سمو بسم الله، هاي وين راهي القرصه تاعنا، ربي يبارك جات ما شاء الله. دوكا ثاني نزيدو ندوها ونجيبوها كما راكم تشوفوا، ودوكا نتلاقاو ان شاء الله في قرصة ثانية ان شاء الله. حبيت نزيد ندير لكم واحدة صغيرة، واحدة ما هي كبيرة ما هي صغيرة، مش صغيرة ياسر ومش كبيرة ياسر كما راكم تشوفوا الاخوات. ماذا بيا انايا تعلموا وماذا بيا ديروها، ربي يبارك ما شاء الله. كسره محشيه ربي يبارك بواحد لاصوص ما شاء الله، روعه كبيرة روعه كبيرة يا خواتاتي. وشيه رقوا العجينة ما تخلوهاش خشينه. انا حبيت ندير لكم واحدة تعود متوسطه في الخشن، وحبيت ندير لكم اخرين رقيق شوية. دوكا حنا نكملوا ونولي معاكم ان شاء الله. كما فهمتكم اخواتاتي، هاو لاصوص نتاعنا كما راكم تشوفوا فيه، راهو ناشف، ما تجروهش، خلوه ينشف في المقله bien comme il faut، ومن بعد باش ديروا به ديروه العجينة باش من العجينة تاعكم ما تتقطعش، تجيكم ربي يبارك وما تعبكمش في كي تعودوا طيبوا فيها في الطاجين كيما راكم تشوفوا كيما هكا. وبعدوا على الحواشي قدر ما تقدروا. نكملوا ونديروا شوية فرماج كيما راكم تشوفوا. عندنا ثاني فرماجه، نديروا فرماجه واحدة برك ما نكثروش حنا. المهم دعوتنا ب la sauce، la sauce ربي يبارك جا بنين، ربي يبارك حار محرحر يشهي كما راكم تشوفوا خواتاتي. باش تجيكم برك الحشوه تاعكم ياكلوها الكبار والصغار، باش الصغار ما يهربوش من الحرارة. حنا واش نديروا، نهزوا العجينة تاعنا كيما راكم تشوفوا هكا الثانية، ونحطوها ونحزقوا من هنا. اللي يحب يخايف يتحلوا يدير الفرشيطه. واش نقرصو هنا مليح، نقرصو bien comme il faut هنا، ها باش ما تحللناش عجينتنا في الطاجين كما راكم تشوفوا هكا. واللي يحوس يخاف يدير قطرات من الماء، ها قطرات من الماء ما تفتح لكمش طول. انا راني مالفه نطيبها خواتاتي كيما راكم تشوفوا هكا. دوكا حنايا نهزوها، حبيت كيما راكم تشوفوا هكا، كيما راكم تشوفوا خواتاتي هكا. واللي يحوس يديرها بالقنوط يديرها بالقنوط عادي جدا. نحاولوا نقرصوا على الحواشي باش ما تفتح الناش، ومن بعد ندوها كما راكم تشوفوا خواتاتي، ندوها للطاجين. ها كما راكم تشوفوا دوكا نخلوها حنايا تحمر كيما قبيلة، ومن بعد ندوروها مع بعضنا ان شاء الله. هاي الكسرة تاعنا خواتاتي رانا ندوروا فيها. حاولوا ديروها تاع الحطب هذا على الحواشي باش تتحمر لكم الحواشي. اذا طلعت لكم بيكيوها كيما راكم تشوفوا هكا باش ما تطلع لكمش. نحاول نعطيكم l'astuce كامل باش ما تغلطوش وباش تجيكم الكسرة تاعكم مليحة. لازم هكا شغل نحوشوا فيها هكا على الاطراف باش ربي على واه قلت لكم ما تكثروش la sauce على الحواشي باش ربي بالكم. لازم تدوروها طول كيما هكا باش تطيب لكم حمراء كيما راكم تشوفوا اخواتاتي. شوفوا ربي يبارك، شوفوا كيف طابت. دوكا نزيدوا لها حنايا ونتلاقاو ان شاء الله في العجينة الثانية ان شاء الله. هاي وراي حبيت ندير واحدة مع المبتدئين كيما راكم تشوفوا. هاي ما هي كبيرة ما هي صغيرة، انا قلت لكم لما تعلمت ندير الكبير ما عرفتش حتى ندير الصغيرة، بصح درك راني حاولت ندير لكم واحدة صغيرة باش تتعلموا كيما راكم تشوفوا خواتاتي بنياتي. الامهات راني ما نهدرش عليهم. ندير الفرماج، واللي يحب يدير ثاني قطرة تاع الزيت ثاني كما قلت لكم قبيلة، ثاني يدير هكا قطرة تاع الزيت. نديروا الفرماج نتاعنا ما نساوهش، حبه فرماج برك نوزعوها كما راكم تشوفوا. نحطوا العجينة هيا. تخيلوا ولدي دوكا واش قال لي يا خواتاتي، قال لي ما تقوليش بنياتي راكي نحسك تعودي كبيرة، بس اللي عنده 15 سنة 12 سنة 14 سنة هذو كامل بنياتي. علاش لا ربي يكبرنا ان شاء الله في طاعته ان شاء الله. هاي وراح الكسرة تاعنا، راكم تعرفوا الاولاد وتعرفوا الحس نتاعهم، سامحوني وخلاص. هاي وراح القرصه تاعنا ربي يبارك. دوكا حنايا نقعدوا نقلبوا فيها، ندوا فيها ونجيبوا فيها كيما نعدت لكم قبيلة خواتاتي. نولي معكم زدنا نعدت لكم لقطة ولا لقطتين، ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم ان شاء الله. هاي وراهي خواتاتي الكسرة تاعنا اللي هي الثالثة انا نديرو فيها. دوك انا قلت لكم اخواتاتي اذا تنفخت ولا حاجة بيكوها، ومن بعد ندوها ونجيبوها نخلوها تركح، هذا وين دورناها نخلوها تركح، ومن بعد نقعدوا ندوروا فيها كيما راكم تشوفوا هكا، ندو فيها ونجيبوا فيها. والحواشي ما نساوش، الحوايج ما نخلوهمش بيض. دوكا حنا واش نقول لخواتاتي، نقول لكم ان شاء الله استفدتوا ان شاء الله من الفيديو تاعنا تاع اليوم. نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم ان شاء الله. الكسرة تاعنا خواتاتي الكسرة المحشيه كيف جات ربي يبارك ما شاء الله. شوفوا حمراء تسخف. دوكا حنايا دوكا نروحوا نقسموها مع بعضنا ونجي معاكم ان شاء الله. هاي وراهي الكسرة تاعنا المحشيه راني نقسم فيها معاكم، حبيت ما ندرق عليكم والو. الاخوات اللي طلبوا مني الكسرة محشيه نقول لهم هاهي. دوكا حنا نكملوها كيما هكا ونولي معاكم ان شاء الله. حبيت نقول لكم الكسرة المحشيه تاعنا هذه، حبيت نقول لكم شوفوا خواتاتي، حبيت نقول لكم شوفوا كيف ربي يبارك جات. هذه شوية جات خشينه، بصح جات ربي يبارك ما شاء الله، تقول بيتزا كما راكم تشوفوا فيها. ودوكا نوري لكم الاخرى ان شاء الله. هاي اخواتاتي البيتزا، قلت البيتزا تاعنا. هاي اخواتاتي المحجوبه تاعنا اللي هي كانت كسره محشيه تاع اليوم، ربي يبارك جات ما شاء الله. شوفوا ربي يبارك، شوف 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 شوف، جات روعه كبيرة. شوفوا اخواتاتي، هذه خشنتها لكم شوية، اللي يحب يديرها خشينه، اللي يحب يديرها رقيقه، هذا الاختيار يولي لكم نتوما كما راكم تشوفوا. شوفوا ربي يبارك، شوف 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 بالفرماج، ربي يبارك جات تشهي. شوفوا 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 ربي يبارك كيفاه جات ما شاء الله. كاس الجازوز هذه ان شاء الله تجربوها ان شاء الله، ان شاء الله تجربوها ان شاء الله اليوم الكسرة المحشيه نتاعنا، ان شاء الله تطبقوها. والاخوات اللي قالوا لي ديريها لنا نقول لهم تفضلوا، الكسرة تاعكم المحشيه راهي اليوم راهي حاضره. ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى من وصفاتي مع ام مجده البسكيل، ديما تحبكم وتشتيكم. شوفوا ربي يبارك كيف جاتنا تشهي. نتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى من وصفاتي، نقول لكم مع الف الف سلامه.